بس ملايين بالزين مليون. احجيت عن الشيطان. نسأل سؤال مباشر ومشاركة بهذه الدماء التي تسيل، وكل واحد من عندهم خليه يشوف هذا الدم لو ابنه لو اخوه شو راح يسوي، الامة تحرقوه. كل واحد انتم مسؤولين على كل قطرة دم تسيل الكربلاء، واي واحد ما يقدر. انا اتحدث باسم هؤلاء الجماهير وباسم ابراهيم هؤلاء جزء منهم. اي واحد ما يقدر خليه يستقيل، خليه يستقيل، ما مجبور، ما مجبور. اخوان جماهيرنا، انت فوق جاي صور جبان جبان جبان، تعالوا جاي صور هذا شيء عملاء جماعة عملاء قتلة ذيول توابع. سلمان سلمان بلال، بس انتبهوا، بس انتبهوا، بس انتبهوا شباب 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 شباب، بس انتبهوا، بس انتبهوا، بس انتبهوا.